كما العادة تفرخيني ويحد دون البطبوطه اللي مزين. بالنسبة لواني رانا طيعم راه تيرا كنتي ينفعو رمضانات زعما تيرخا بلا كرا نتماره. قلت لكم البنات جبت لكم هاد ميني بطبوط باش اللي بغى يعمرو في رمضان ولا، المهم كيجي ساهل بلا كثرة التقطيعات، وهذاك البطبوط اللي صغير هذا كبير عليه شوية. المهم كيجي ساهل زعما ورطب وكيتنفخ. نعم تيفرخين زعما البطبوطه تيفولكي تيبينوا وانت كلشي. المهم راه تنفخ يفولكي تتعمرمت. بالنسبة لرمضان ان شاء الله كنت تحل الفريكو تيتاسين تعمرمت سينا ترامس الحشوه ننت. المهم تاري تيلوي غيفولكي بزاف بلا زعما ماشي العجينة تتعجنت مزيان ولا كرا الحاجة يسات كتعجن شوية صافي سمونحت، ولكن البطبوط يقلي يفولكي بزاف. يعني تيفرخين زعما بلا القويد تنظم تاع غروم بزاف كي الطريقة كيسكر هاد يقلاي البطبوط يا سلام. بالنسبة لولي مقرن ولا غاد لي مزين اسكا غاد راه كنتي نفعو غير كان غير رمضان دابا شوانا راه تيعمر اتين كيك الفريكو اتي تاسي اتي السرغه. قلت لكم البنات بحال هاد البطبوط دابا ميني بطبوط راه زوين بزاف ورطب زعما ما كنعجنوش بزاف، غير كنعجنو غير شوية وكنجمعو وكيجي زوين. بالنسبة للكبير حتى هو كندير ليه نفس الطريقة وكيجي زوين بلا تماره بلا عذاب. المهم نحتاجو معلقه ديال الملحة، معلقه ديال الملحة يا المعلقة نتيسنت هذا كله سكر غير كانت المعلقة باش غنتكح الخيران ديال المعلقة نتخميرت ديال العجينة، ديال المعلقة نتخميرت العجينة. هذه الخميره ديال العجينة البنات المعلقة. المهم راه درت معكم زلافه ديال فينو مع عمراش، ودرت معكم زلافه ديال الفرص عامرة. هاتي سكرها نص تمكيل نفينو زعما ربع راه تعمر نص تمكيل تاع نفينو تمكيل الفرص يعمر مزيان. المهم صافي هاد بالنسبة للماء خاص ضروري يكون دافي شوية. صافي تعجنوه مزيان. ها هو كما قلت لكم راه زعما ما كنعجنوش انا مزيان، كندير ليه غير بحال هكا كنجمعو شوية صافي كيجي زعما رطب وزوين بلا كثرة الدليك بلا كثرة التماره. المهم هاتي فرخينه ترى وانتي تبين من كيسكرح هاتي كلشي سنعجن البطبوط. المهم هاد الطريقة نسمن كيتكا هاتي راه تكا كحل الميكا لا يرطب، غنديرو غير في الميكا وهيجي بحال الا مدلوك مزيان. المهم راه دلكتو غير شوية صافي. نغطيه بالبلاستيكه ونغطيه بواحد المنديل. تحبوا هاتي فرخيص الميكا تان لي صرانت ديال الزيف. هاتي خمر غيله يخمريد، ها هو راه خمر البنات، ها هو راه كتشوفوا فيه. المهم راه ما كنحيدش لكم انا شحال من حاجة ما كنحيدهاش في الفيديو، كنخليه باش يكون كلشي واضح كلشي مفهوم باش كلشي يفهم. ايوا صافي كل واحد الميكا تاع العجين. المهم هاتي باينة وانتي كتزودي حيد لك مزيان مزيان. هاد كله جمع السفوس نجمعوها البنات بيديا بحال هكا. راه بان لكم راه بحال مدلوك مزيان، ولكن راه ما دلكتوش انا بزاف. ها هو نجمعو. ايوا صافي نجيب واحد الزيف ديال الخبز نديوه ودغرو باش نبقى نحط فيها دوك الكرات الصغار. ها هما نبقى ندير قد مسمنه صغيرة، ها هي العبار ديال مسمنه صغيرة. ها هو راه كتشوفوا. المهم العبار نتاع المسمن زودي حدا تسكمت المسمن طريقين السكر، حيت كطريقين نتا غير تفولكيتو في الطريقين ياضنين ميني بطبوط اتي التسيم تاتي التبيم تا ردي تشد الطروفه اللي خصها داس ندح تعوادمت. المهم الطريقين نتا ترخى زعما ورقي السكرة العذاب ولا كرا الحاجات التسيم صافي تقرصمت. قلت لكم البنات هاد الطريقة انا باش كتعجبني ما فيهاش كثرت بحال ميني بطبوط اللي كنا كنقطعو وكيعذبنا كيمحنا دوك الطروفه الاخرين اللي كيشيطو خاص نجمعوهم. المهم هما راه كما قلت لكم راه درتهم قد مسيمنات صغار، درت عليهم شوية ديال الفينو في الفوق. عرفتي تيفرقين كاع سميكن الفينو اللي كله كيس نتسالح. صافي راه تقول لا سي كانت كتقرب شوية باش يفنت l'espace غير ماس. من بعد كيسروس يحرد قرص ولا كرا الحاجه. المهم هما راه كتشوفيهم قد المسمنه كما قلت لكم صغيرة باش يجيكم هو هذاك، وجاني عبار واحد كتشوفوا بعينيكم. المهم ندير شوية ديال الفينو باش ما يلصقش ليا. خليته شوية طلق، خليته غير شوية طلق. بالنسبة ل تيفرخين اسكراسو كان غير كنجي حتى ليه يطلق شوية صافي نستقراص صافي نقرصو ونطيب. هادو كانت تقراص صافي تسنواح حتى تتقرص نقرص ونطيب. ما غاديش نخليه مازال يخمر حيت خمر ليا المرة الاولى خليته خمر مزيان، والمرة الثانية صافي راه غير كندير فيه دوك الكرات صغار صافي كنخليهم شوية كيطلقوا باش يجيو ساهلين في التقراص صافي كنطيبو. المهم تيفرخيناتي تلساونتني غير سامحه متيا تعوات حيوا ولا شكو كان تلساونتني مع الفيديو راه يفهم كلشي. غير علاش شاف القناة يستوى الحسطاره بالتشلحيت باش درتو حتى باش كلشي يفهم. المهم ها هما راه كتشوفوا كنقرص فيه. غنبقى نطيب انا 4 ب4 حيت عندي المقله كبيرة شوية ديال المسمن هذيك فاش كنطيبو انايا، وكيبغي هو البوطه تكون مجهده، ما تكونش البوطه ناقصه. الا كانت ناقصه راه ما تجي تنفخ لكم البطبوط ديالكم. هذا هو السر ديال البطبوط الا بغيتي ينجح معاكم. قلت لكم البنات صافي ملي نقرص غير راه نحطو غير قلت سخن حيت يلاه درت انا المقله قلت سخن ليا وعاد نحطو، اما ما غاديش نخليه يخمر. غير يلاه درت انا المقله ما درتهاش قبيلة يلاه رديتها صافي كنتسنى تسخن ليا ونبقى نطيب 4 ب4. وكيساونتني هادو راه تجاه تاهي يخمر اسكا كي المقله والتانية اللي جاب كراترغ ني واش كذا اللي كيهغيلا راه تقرصها سرس حزيفان سيني ترغى المقله باش تسنواح. المهم السر كيساونتني هاد تيري البوطه الزايد البوطه باش هذا ينجح البطبوط نتو انا كتسكنت زوج واد مقور زوج واد مزين. ايوا صافي ها هي المقله ديالي راه سخنات مزيان. غنطيب كما قلت لكم 4 ب4. هاتي ترغى المقله نتكاح كوزت صافي. اتنتحركمت اتنتور تسماطلمت اتنو كانت لحمت رغينت شوية صافي تقلب نتو تجي تسكنت الفقاعات. قلت لكم البنات غير تحطوه يطيبوا غير شوية ما تخليهمش يديروا دوك الفقاعات وتقلبوهم، تبقاو تقلبوا باش الا بغيتو يتنفخ لكم ميني بطبوط ديالكم. هذا هو السر. وكما قلت لكم البوطه كتبغي تكون مجهده ما تكونش ناقصه باش يخرج لكم البطبوط زوين ورطب وهشيش. المهم هو راه كلشي كتشوفوا بعينيكم. كنبقى نقلب حتى يتنفخ معايا البطبوط. ها هما راه بداو كيتنفخوا، تبقاو غير تقلبوا فيه. هاتينا تيفرخينا دياقلي. المهم غير كيساو هنا تكبدا تسقلب انت تو كانت كاين تسقلب انت كنبدا هيمك اش كنتو كانت تجيم تغيلا كان يحرق وراه تسوري يتنفخ. المهم كي غير كذا السكر حيت البطبوط سوا هو اللي مزين سوا هو اللي مقرن الطريقة يزات السنوار يتستاق زعما كلشي. ايوا هو راه كيبان لكم البنات كيجي غزال وزوين. البنات الا وصلتوا هنا ما تنساونيش ب les likes والاشتراك باش القناة ديالي تزيد لقدام ان شاء الله. المهم تفرقينا درت ونتكمل عاديتكم ديال ال like والاشتراك على القناة باش حتى كي اتحمس ديما داون نتلوح الجديدين ان شاء الله. يلا تسمتيش ربي رمضان بخير وعلى خير يا رب العالمين.